السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي المشاهدين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده جاي لكم فيديو جديد ووصفة جديدة بإذن الله تعجبكم. احلى مشاهدين في الدنيا واجمل مشاهدين حبايبي المشاهدين، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنسمي باسم الله ونصلي على الرسول ونشوف الفيديو اللي احنا جايبينه بإذن الله. ان شاء الله النهارده الفيديو اللي احنا جايبينه فيديو الخضار من بتاع الاسبوع من السوق. احلى خضار واجمل خضار ان شاء الله نشاهده مع بعض. ان شاء الله نسمي باسم الله ونصلي على الرسول ونبدأ نقول انواع الخضار. معايا هنا جزر اهو، ومعايا هنا طماطم. الطماطم دي الطماطم دي ب7.5، وفي ب5، وفي ب4، مش كله، حسب كل بياع وليه سعر، وحسب القطة نفسها النوع نفسه. يعني في نوع بيبقى طري شوية، في نوع جامد كده. دي برضو خيار اهو، الخيار الكيلو ب10. وده الفلفل ده حامي او بارد ب12 الكيلو. ده فلفل الوان. ده فلفل الوان الكيلو ب25. دي سبانخ بس مش فاكره بصراحه بكام. دي الخضره اهي اهو، شبت وبقدونس، بس الربطه بجنيه، الواحده بجنيه. ده ليمون ب12. دي كوسه ب12. مش فاكره بصراحه بقى الجزر بكام والسبانخ، بس هتلاقي في الحدود دي. يعني هتلاقي الجزر بحوالي ب10، هتلاقي السبانخ برضو عشان لسه نازلة جديدة هتلاقيها في الحدود دي كده، بحوالي برضو 10 أو 12. أحلى خضار وأجمل خضار عرضته معاكم وقلت لكم على الأسعار اللي أنا فاكراها وعارفاها. وإن شاء الله ربنا يرخص الحاجة يا رب كده، وتبقى حاجة جميلة بإذن الله وخضار حلو. وبعدين عندك الحاجة بتبقى في قلب البيت حتى لو غالية، أديكي بتجيبيها وبتخليها في قلب البيت. يعني حاجة الأسبوع ده كده خضار الأسبوع. بتنفع بقى. ممكن جنبيه بقى تعملي في يوم مكرونة، يوم كشري، يوم عدس في الساعة دي، هيقضي معاكي أسبوع وزيادة. وبعدين الأسعار بتختلف طبعا من بياع لبياع، والأسعار طبعا بتختلف من يوم ليوم ومن أسبوع لأسبوع. يعني انت ممكن تكوني جايبة الحاجة الأسبوع ده بالسعر ده، ممكن الأسبوع التاني تجيبيها بسعر أغلى. يعني حسب ما الحاجة بتبقى، حسب الأسعار نفسها بتاع اليوم. ان شاء الله احلى مشاهدين واجمل مشاهدين حبايب المشاهدين، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة ودعموها، ودوسوا على الجرس وفعلوه، ودوسوا على كلمة اشتراك بالاحمر عشان يوصل لكم كل جديد. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.